السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم راح نسوي وياكم كيكة البرتقال كلش هشة وخفيفة. هسه نبدأ وياكم ونقول بسم الله. هنا عندنا بيضتين، راح نضيف فوقها قطرتين من الخل، اي نوعية خل عندكم، المهم تسحب زفورية البيض، ونضربها بالخلاط لحد ما تتغير لون البيض وتكون على بياض. بعد ما تتغير لون البيض نضيف له كوب من السكر، ونبرش عليها برتقالة كاملة، بس لازم تتأكدون من البرتقال القشر مالتها ما تكون مرة، ونبرشها بالمبراشة الناعمة. بعد ما برشنا كل القشر البرتقال راح نعصر البرتقال بداخل العجينة، تنطيله نكهة كلش حلوة. ونرجع نضربها بالخلاط، ونضيف بيها نصف كوب من الزيت ونصف كوب من الحليب السائل. إذا ما عندكم حليب سائل تضيفون نص كوب مي وملعقة أكل من الحليب الباودر. نضيف نصف كوب من الجوز الهند، طبعا الجوز الهند اختيارية، إذا ما تحبوها تقدرون تستغنون عنها. هسه نجيب المصفي ونضيف بيها كوبين ونص من الطحين. أول مرة نضيف الكوب الأول، وهسه نضيف الكوب الثاني، وفوقها ظرف من البيكنج باودر والفانيلا. ظرف بيكنج باودر كلش كافية، لأن إذا زيتوا البيكنج باودر راح تنطي مرارة للكيك. هسه نضيف الكوب النص الأخيرة، ونحركها شوية، وبعدين نضربها بالخلاط لحد ما تصفى ويانا عجينة الكيك. إذا شفنا العجينة صارت ثخينة شوية نضيف له تقريبا ملعقة أكل أو ملعقتين أكل من المي بالتدريج. إذا عجينة الكيك تكون ثقيلة ما راح تصعد لما تستوي، وما راح تصير هشة وخفيفة. هسه كملت ويانا العجينة، راح نجيب القالب ونضيف بيها ملعقة أكل من الزبدة، بس ما ذوبناها كامل، يعني تكون بحرارة الغرفة حتى نقدر ندهن القالب بطريقة كلش مضبوطة. مثل ما تلاحظون لما تصير الزبدة سائلة حيل ما تدهن القالب بهاي الطريقة. بعد ما دهنا القالب راح نرش بأطراف القالب جوز الهند أو سمسم أو طحين حسب رغبتكم. هم تنطي له منظر حلوة، وهم تسهل الكيكة تطلع بكل سهولة بعد ما تستوي. هسه نضيف العجينة مثل ما تلاحظون، هذا تكون قوام العجين. نعلق الفرن على درجة 180 بس من جوا، نخلي الكيكة 25 دقيقة من جوا. بعد ما تستوي راح نعلق الفوق 5 دقائق. هسه خلينا العجينة راح نضيف فوقها قطع من الجوز، راح نخليها بالأخير حتى ما تنزل للأسفل كامل. هسه لما تستوي راح الجوز تنزل وتبقى بنص الكيكة. هسه نخليها بالفرن وننتظر لحد ما تستوي. هسه استوت ويانا الكيك، راح ندخل بيها عود مال أسنان إذا طلعت نظيفة يعني من الداخل مستوية. راح نغطيها بالكلينس على مود الكيكة تصير هشة بعد أكثر. إذا ما تغطوها راح تيبس الوجه الكيك. نخليها لحد ما تبرد كامل، وبعدين نطلعها من القالب. لما تبرد الكيكة تطلع بكل سهولة. هسه طلعناها بكل سهولة مثل ما تلاحظون. نجيب ملعقة أكل من العسل أو الشيرة أو أي شي، مثلا عصير برتقال، بس المهم الكيكة تكون رطبة حتى لما نزينها الجوز الهند تبقى فوقها. إذا سويتوا هاي الكيكة بقالب عدل مثلا بايركس وتضيفون فوقها شيرة تكون كلش طيبة، تنطي طعم البسبوسة. نزينها بالجوز الهند أو السمسم أو أي شي تحبون زينة الكيك حسب الموجود. ونضيف نصف برتقالة بالنص للزينة.
وهذا شكلها النهائي مثل ما تلاحظون ما شاء الله كلش هشة الكيكة. راح نقطعها ونشوف داخلها همينة. تقدرون تضيفون فواكه مجففة هم بهذا الكيك تنطيله نكهة وطعم كلش طيبة. وهذا شكلها من الداخل ما شاء الله كلش هشة وخفيفة، ريحتها تجنن، ريحة البرتقال تفوح بالبيت. أوصيكم تجربوها، كلش هشة وخفيفة ومقاديرها هم موجودة بكل بيت. وهاي وصفتنا لليوم، إن شاء الله تنال إعجابكم يا ربي، واللي تعجب الفيديو تسوي لايك ومتابعة حتى تجيها كل ما هو جديد، وألف عافية.